السلام عليكم خوتي المغاربه، جبت لكم خبر حصري واخبار ايجابيه، خبر مفرح لكاع المغاربه. بالنسبه للناس اللي ما شافوهش في القناه الاولى والقناه الثانيه، هذا البلاغ هو عمليه الدعم المؤقت للاسر العامله في القطاع الغير مهيكل والمتضرره من فيروس كورونا. ركزت لجنه اليقظه الاقتصاديه في اجتماعها اليوم الاثنين 23 مارس 2020 على تدابير دعم القطاع الغير مهيكل متأثرة مباشرة بالحجر الصحي. المهم انا غادي نقرا لكم المقال وغادي نشرح لكم بعض النقط اللي فيه. ونظرا لتعقيد هذه الإشكالية اتخذ القرار لمعالجتها على المرحلتين. المرحلة الأولى تهم الأسر التي تستفيد من خدمة رميد وتعمل في القطاع الغير مهيكل وأصبحت لا تتوفر على مدخول يومي إثر الحجر الصحي. هذه الأسر يمكنها الاستفادة من مساعدة مالية تمكنها من المعيش، والتي سيتم منحها من موارد صندوق محاربة جائحة كورونا الذي أنشأه صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. وستحدد هذه المساعدة المالية على النحو التالي: أولا 800 درهم للأسر المكونة من فردين أو أقل. ثانيا 1000 درهم للأسر المكونة من 3 أشخاص إلى 4. ثالثا 1200 درهم للأسر التي يتعدى عدد أفرادها 4 أشخاص. يعني قاع الناس اللي ما عندهمش لا سينيسيس وعندهم بطاقة الرميد يمكن لهم يستافدوا من هذا الدعم. يكفي أنه يكون عنده بطاقة الرميد. يعني الأفراد اللي المهم الأسر اللي غادي يستافدوا من 800 درهم اللي متكونين من 2 أشخاص او اقل. يعني يقدر واحد داير رميد او مرا كبيره دايره رميد راه يمكن لها تستافد من هذا الدعم، او لو 2 مزوجين وما عندهمش وليدات غادي يستافدوا منها، او لا واحد مزوج ومات ليه المراه ديالو او لا مات ليه الزوج ديالو كاينه غير هي وولدها وعندهم بطاقه الرميد راه غادي يستافدوا من 800 درهم. ثانيا 1000 درهم بالنسبه للاشخاص بالنسبه للاسر عفوا المكونه من 3 إلى 4 أفراد، و 1200 درهم بالنسبة اللي كيتعداو 4 أشخاص. ويجب على رب الأسرة الذي يستفيد من خدمة رميد إرسال رقم بطاقة رميد الخاصة به عن طريق رسالة قصيرة من هاتفه المحمول إلى الرقم التالي 1212. يعني كاع الناس اللي عندهم رميد رب الأسرة كيصيفط ميساج للرقم 1212 وكيصيفط فيها رقم البطاقة الرميد وكي يتم القبول ديالو. وتعتبر بطاقة الرميد التي سيتم قبولها تلك التي كانت صالحة في 31 دجنبر 2019. ويمكن الإدلاء بالتصريحات ابتداء من الاثنين 30 مارس 2020. وسيتم توزيع المساعدات تدريجيا ابتداء من الاثنين 6 أبريل 2020. يعني الاثنين الماجي إن شاء الله غادي يتم توزيع هذا الدعم من أجل احترام الإجراءات الوقائية التي تمليها الجائحة. ويمكن الاتصال بالرقم 1212 لتقديم المساعدة للأسر وكذا الرد على الشكايات. وفي هذه الفترة من التضامن والتي تعرف تعبئة كبيرة، فإن أي تصريح تلقائي لا أساس له من الصحة سيتعرض صاحبه لمتابعة قضائية. المرحلة الثانية هذا خبر مفرح هو بالنسبه للاسر اللي ما عندهاش الرميد راه يمكن لها حتى هي تستافد من هذه الخدمه. يعني ماشي بالضروره ان تكون عندك الرميد او لا سينيسيس. يعني الناس اللي عندهم لا سينيسيس راه باينين، والناس اللي عندهم الرميد راه غادي يستافدوا من هذا الدعم اللي قلت لكم. وبالنسبه للاسر اللي ما عندهاش الرميد راه حتى هي تستافد من نفس الدعم اللي استافدوا منه الناس اللي عندهم الرميد. هذا الشيء اللي كيقول المقال الصحفي. بالنسبة للأسر التي لا تستفيد من خدمة الرميد والتي تعمل في القطاع الغير مهيكل والتي توقفت عن العمل بسبب الحجر الصحي سيتم منحها نفس المبالغ المذكورة سابقا. وللإشارة فإن هناك منصة إلكترونية مخصصة لوضع التصريحات سيعلن على انطلاقها في الأيام المقبلة. نتمنى الخبر يكون يفرحكم كيف ما فرحنا الجميع، وكاع الناس اللي محتاجين يستافدوا منه ويسارعوا ببعث الاس ام اس للرقم 1212 ويبعثوا فيه رقم البطاقة الوطنية باش يستافدوا ان شاء الله.
والحمد لله على هاد المبادرة الإيجابية اللي قامت بها الحكومة في محاربة هاد الوباء، ونتمنى الله يحفظنا ويحفظكم جميعا وتزول هاد المحنة إن شاء الله. إلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني بجيم وسبسكرايب القناة، تشتركوا عندي في القناة.